السلام عليكم les amis، صباح الخير. بدا كيطيح عندنا الثلج. هو احساس زوين وجو صراحة كيكون زوين، ولكن كيعذب. خاصة انا عندي جوج د المشاكل، هو ان هاد البرد تاع الصباح كيف عاودت لكم في الفيديو اللي قبل كيقهرني، كيجيب لي التمام. ثاني حاجة عندي البناوات تاع الصيف، البناوات تاع الصيف ما يمكنش انك تمشى بهم في الثلج هذا، كيزلقوا ما تقدش تشدهم، زلقه وحده يمكن تلقيك مع شي حيط. المهم جيت عطيت الماكلة للدجاج وغادي نحاول نقي لهم البريتشه ديالهم هادي لا غير هذيك راه هي اللي هما هادي ما فيها ما يتنقى، وغادي ندير لهم التبن مع دابا البرد، ضروري انهم خصو يدفاو. ناري كنت شريت لهم التبن راه هو، mais دابا وقيلا خسر، طاحت عليه الشتاء. shit، كان مفتوح من الفوق، mais غادي نشوف التحتاني غادي يكون ما باقي ما فزكش. وغادي نعطيهم الماء يشربوا، لان الماء دابا عندهم الماء في واحد البطاقة تما راه تلقاها جمد. لهذا خليكم معايا. أوه، كوكو كوكو كوكو، والله عرفتي شي برد كاين، هو لابس الصنداله. اوه والله بقيت حاس برجلي بالله. غادي نحاول نقيها. اي روينه مرونة الدعوه. المهم غادي نحاول نحيد على هادشي، ندير لهم التبن. أوه. اي حتى انا عامر. يلا ماما خصك تجبد غير هادي غتخرج، mais حيت عمرها ما غاديش تدوز من هنا. شو نحاول، لا لا غادي تخرج، غتخرج غادي. طبعا. اوه ابا بابا بابا. المهم غنحيد غير هادشي هذا وغنلوح لهم تما التبن. فوف ونجري ندخل للدار. المهم ها ما بقاش كيبيضوا دابا، البرد ما كيبيضوش دابا. شحال تقريبا شي شهر دابا ما بيضوش تقريبا. اخر فيديو واقيلا صورت لكم كان واقيلا هذوك هما اخر واقيلا 4 البيضات ولا 5 البيضات كليناهم على الدجاج. حبس الثلج طبعا واحد شوي، mais غالبا غادي يطيح. المهم باقي مزيان، كاين هاد الجهة هادي اللي دخل ليها الماء كيدخل من الفوق. المهم نحاول نهز غير هذاك شوية ناشف. هاد الجهة هادي كتبان شوية ناشفة. دابا نشوف هذا واش غيقدني. لا بدا الثلج عاوتاني كيطيح. المهم هذا غادي نلوحو، هذا ما خصنيش يبقى هنا، حيت الا بقى هنا غيخناز. عرفتي شحال دايرة دابا هاد الخنيشه هادي؟ شي 12 اورو واقيلا باش شريتها، ما عرفت. ها هما اول، شوف باش تعرفوا قمة البرد. شوف هنا راه كان الماء. هذا راه الماء دابا وجمد. شتا الماء كيبان لك يتحرك لداخل. شفتو؟ راه قمة البرد، راه باش ان يكون السمك ديال الجماد بحال هكا راه عرف راه. اوف. المهم درت لهم شوية هنا، الدجاجات كينعسوا هنا والفروج كينعس ليه. المهم بارك عليهم، ما بقيتش قاد نصبر. واك نسد هنا وغادي نزيد فحال هاي. اوه شو والله الا زراقو بالله. سير دخل، سير. هادي شرفات مسكينه هادي. شتي هاد الكحله هادي هي موت هاد الجوج. هادي راه كانت فقصات تقريبا شي 11 واحد، ماتوا كلهم وبقاو هاد جوج فراج. من بعد مشيت شريت ليها هاد الجوج هادو، باقي مهمات، باقي شادات. هادي شرفات، غادي يبان لكم من الحجم ديالها والشكل ديالها. غنمشي واقيلا نزيد لهم الماكله، déjà عطيتهم في الصباح الماكلة mais كلاوها، خاصة دابا البرد. اشو غير حنا في الصيف راه ما كناكلو والو، mais في البرد راه كتفتح لك واحد الشهية تاكل الحجر. فكذلك حتى هما مساكن. نمشي نجيب لهم شوية الزرع. شنيفي حق الله، شتي يشوفني شي واحد لابس الصنداله في هاد البرد هو يضحك عليا، والله يضحك عليا. شو الطيرات، شوف normalement هاد الوقيته في العام راه كنكون جمعت هاد الشيء كامل كامل، درتو في ديك الخنشره هي اللي هي. المهم نعطيهم شوية الزرع، كله فيها الزرع، القمح، ال maïs، الزريعه، يلا غني بالبروتينات، يلا غير صحاحو. ان شاء الله انا باقي فيهم الجوع. دابا اصعب مرحلة عرفتي شنو هي؟ هي هادي نغسل رجلي. اوكوك عرفتي الماء كي غيكون بارد. اقسم بالله ما غادي تخيلوا دابا. يا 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 ما بغيتش ندخل للدار. اوي صبر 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 صبر. والله الا غباء مني حيت مشيت الصندوق. صافي ليا عرفتي باش كنعرف انا بان كاين البرد؟ النهار اللي كتدخل هذه للدار، هذه راه تقريبا النهار كله هي برا، كتجي غير تاكل وتمشي. بما انها دخلت للدار عرفوا راه الكز برا. ليا عشان ديما بقيناش كنعطيك وقت، كنت ديما كنلعب معاها. النهار اللي تزاد ريان ويانيس هملناها مسكينه.